السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في وصفة جديدة من مطبخ منا النادي. تعالوا النهاردة نعمل مع بعض السمنة الحيواني بطريقة سهلة جدا ومن غير ما نضيف عليها أي مكونات. طريقة صحية وطبيعية جدا، وهتعجبكم قوي الطريقة، مش تاخد منكم وقت خالص. أول حاجة بنجيب اللية أو الدهون بتاعة الخروف، وبنغسلها كويس جدا، وبنقوم عصرين عليها ليمونة وبنسيبها في المصفى كده تتصفي ميتها خالص. وبعدين بنجيبها بنقطعها لقطع صغيرة كده زي ما انتوا شايفين. اهم حاجة ان هي تتغسل كويس قوي قوي تحت المية وتتحط تحت المصفى وتصفي ميتها كويس قوي، وبنعصر عليها ليمونة عشان خاطر ما يبقاش فيها ريحة. وبعد كده بنغسلها طبعا من الليمون برضو تاني، وبنبدأ نقطعها زي ما انتوا شايفين في الفيديو كده لقطع صغيرة جدا. ولو قابلتنا فيها اي حتت سودة او حتت مش حلوة، بنحاول نطلعها كده واحنا بنقطع الدهون مع بعض. وكده هنقطع كده نكمل الكمية بتاعتنا كلها. يعني كمية الدهون دي حوالي يمكن كيلو الا ربع تقريبا، يعني تقريبا في الوزن ده. فببدأ كده أكمل الكمية بتاعتي كلها وبقطعها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ويفضل تكون السكينة حامية عشان خاطر ما تاخدش وقت معاكم في التقطيع. وكده انا قطعت خلاص الكمية كلها. هديها شطفة تانية تحت المية كده واسيبها برضو تتصفى. اهم حاجه النظافه في الدهون دي، لازم تبقى نظيفه جدا جدا عشان خاطر تبقى ريحتها كويسه وتبقى مقبوله بالنسبه لنا واحنا بنستخدمها. تمام. بعد ما عملت الخطوات دي وغسلناها بقى كويس جدا، هنبدا نحطها في الحله وعلى نار هاديه جدا جدا جدا. نحطها على النار. يفضل لو انت عندك الشياطه دي تحطيها، وتضيفي عليها حبة مية صغيرين جدا عشان بس ما تلزقش معانا وتتحرق من تحت. ونسيبها بقى على النار لحد ما تنزل الدهون بتاعتها كلها كاملة. زي ما انتوا شايفين كده هي نزلت الدهون بتاعتها. وبعدين بقى ابدا اجيب برطمان، اي برطمان ازاز عندك، وتجيبي مصفى وتصفي بقى السمنة بتاعتك اللي انتي عملتيها في البرطمان ده. زي ما انتوا شايفين كده بالشكل ده. ابدا بقى اصفيها، اي قطع او اي حاجات صغيره بتطلع في المصفى معانا. وبصوا بقت بقى جاهزه بالشكل ده. عايزه اقول لكم لونها في منتهى الجمال، وحاجه صحيه. لا ضفت بقى عليها لبن ولا ضفت زيت، لان الزيت بيفقد اصلا الفكره دي قيمتها. يعني احنا بنعملها عشان تبقى حاجه طبيعيه، فلما نيجي نضيف لها زيت طب احنا كده خليناها حاجات مهدرجه وحاجه مش صحيه ومش كويسه. فانا لا ضفت لها اي حاجه زي ما انتم شايفين غير نقطه ميه بسيطه جدا، وممكن كمان ما تضيفوهاش لان هي كده كده بتنزل الدهون بتاعتها. وطول ما انتي موطيه النار ما تقلقيش. وحطيتها بصوا في التلاجة ده كده ساعه واحده في التلاجة. بقت بالشكل اللي انتم شايفينه ده جميله جدا، ومش محتاجه ان انتوا تضيفوا عليها اي حاجه عشان تبقى مرمله ومش عارفه ايه. لا هي حلوه جدا. واللبن عايزين تضيفوه اختياري. انا برضو ما فضلتش ان انا اضيف لها اي حاجه، حبيت ان هي تبقى طبيعيه جدا. وانا بقى وانا بطبخ عايزه اضيف زيت معاها هضيف، عايزه اضيف اي مكون تاني ده مع الاستخدام. لو عجبتكم قولوا لي رايكم في الكومنتات. وكنت معاكم مطبخ من النادي.